يعني مسألة الوصول إلى قنبلة نووية هي حاصلة حتمية. فكيف نتعامل حاصلة معها؟ حتمية إن كان في اتفاقية أو ما في اتفاقية. ممتاز. فالمشكلة الأساسية مع إيران ما هو النووي. القادة في البلد في إيران يعني بيصحوا الصباح وبيناموا الليل وأحلامهم إنه يتخلى إنه يطردوا أمريكا من المنطقة. فهذا عدو، يعني عدو عقدي ضد أمريكا. وكيف بدك تتحالف معه؟ ما عجزت أفهم. يعني لأنه يزعجني لما السعودية مدانة حتى تثبت براءتها في كل المواقف. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. لطالما ودي أفهم السياسة الخارجية الأمريكية تجاه الشرق الأوسط ودول الخليج العربية، ولكن الرأي اللي دائما نسمعه هو إما رأي أحد متكي معنا في الرياض أو تسمع الأمريكان يتكلمون عن الموضوع كشيء آخر. لكن أنا هنا في الرياض ودي أفهم. فكانت هذه الحلقة محاولة لفهم إدارة بايدن ولما تنظر إلى إيران بهذا الشكل، لما لم تستطع إسرائيل وهي المتوغلة في الداخل الأمريكي منع الاتفاق النووي، من الملام في توتر العلاقات السعودية الأمريكية، لما دوما السعودية متهمة حتى تثبت براءتها. فضيفي في هذه الحلقة هو البروفيسور برنارد هيكل. اهتمامه واهتماماته البحثية تتركز حول التوترات السياسية والمجتمعية الناشئة، ولديه اهتمام بتاريخ وسياسة بلدان شبه الجزيرة العربية. يهمني أن نصنع أفضل حوار ممكن، فشاركوني على بريد البرنامج أي مقترحات من ضيوف أو مواضيع أو فكرة لجعل الحلقات أفضل. أما الآن لنبدأ. لو كنت بكلمك لبناني أكيد هذا أريح لي، بس أفضل إني كلمك هيك يعني خليط أي. أبد أنا أفضل اللي تفضل. وبستخدم كم كلمة هيك نجدية مثل خرطي وكذا، فالناس تنبسط. ويمني بدل لساني. ليه سعديني بدون لسانه؟ هي أكيد اللي بيكون الكلام خرطي بيعمل لك هيك. صحيح ولا لا؟ صحيح. لطيفة الملاحظة. وتعلمت العربية من متأخر ولا؟ متأخر. أنا من المدرسة، بعد شوي من المدرسة ومن طفولتي بقليل، مش في البيت، من المدرسة. وبعدين سكنت في اليمن فترة، وبعدين سكنت هنا. كم سكنت هنا؟ في الرياض؟ في الرياض يعني شيء سنة ونص تقريبا. يعني لو جمعتهم كلهم مع بعض. وبعدين برمت كثير في المملكة، يعني زرت كل مناطق عديدة، من نجران إلى الشرقية إلى الحجاز. أبها؟ أكيد أبها. أكيد. أنت من أبها؟ ممتاز. جميلة أبها. أنا وصلت للطائف، استأجرت سيارة وخذت السيارة من طائف إلى أبها، ومن أبها إلى نجران، ومن نجران إلى عسير، وعدت إلى أبها، بعدين خدت الطيارة من أبها إلى الرياض. هذه كانت رحلة من رحلاتي داخل قريبة ولا؟ لا، هذه يمكن بال 2008 أو 2009. والله زمان والله. أي. وش الفترة اللي تحسنت فيها لغتك؟ في اليمن. اليمن؟ لأنه درست دراسات إسلامية وفقه يعني في الجامع الكبير في صنعاء. فيعني وكان عندي أساتذة وكذا، فتحسنت كثير هناك. واو. هذا كان في وقت دراستك للدكتوراه؟ درست دكتوراه، البحث الدكتوراه اللي كان عن اليمن، عن تاريخ اليمن. وكانت زي ما توقعتها يوم رحت لها؟ اليمن؟ والله اليمن، أنا أول مرة أزور اليمن في أغسطس 1990 أيام الاجتياح العراقي للكويت، وكنت مع بعثة من جامعة أوكسفورد، وبعثة جيولوجية، وكان هم بحاجة إلى مترجم، فرحتها. اليمن يعني كانت أول شيء صنعاء من أجمل مدن العالم، يعني البيوت فيها البيوت الطينية هذه العالية. وبعدين سكنت في قرية صغيرة في اليمن اسمها كحلان عفر، فمع الجيولوجيين هذولا. فلا
يعني بعدين اليمن خليط من عرب أفريقيا والهند وأندونيسيا، فخليط هيك من ثقافات المحيط الهندي. وش اللي خلاك تدرس فأنا هناك مع الجماعة هذولا الجيولوجيين اللي كانوا بحاجة إلى مترجم. بحثت في المكتبات اليمنية. أنا كنت مهتم بالدراسات الإسلامية. بحثت وجدت عالم في اليمن، اليمنيين وخاصة الدولة اليمنية بس المثقفين مهتمين فيه بشكل فظيع، اسمه محمد بن علي الشوكاني، توفي 1250 هجري 1834 ميلادي. هذا الشوكاني في اليمن مثل محمد بن عبد الوهاب في المملكة، مصلح إصلاحي. كان يعني كان معارض بعض الأفكار والمعتقدات اللي موجودة والأفكار الدينية يعني في أيامه. فشفت أنه له رسائل كثيرة محققة، اخترت أني أشتغل عليه لأدرس كتاباته. فهو كان موضوع بحثي في اليمن، ومن خلاله فتحت على تاريخ اليمن والتحركات الثقافية والسياسية اللي حصلت والتحولات اللي حصلت في البلد. بس أنت كانت الدكتوراه حقتك عن فهم التحولات السياسية والإسلامية في دول شبه الجزيرة العربية؟ لا، بس في اليمن. أنا بس في اليمن؟ أنا رسالة الدكتوراه عن اليمن. ومن بعد لأنه لو تذكر أن المملكة ما كانت يعني مفتوحة، ما كانت تتقبل وتعطي فيز للباحثين الأجانب في بداية التسعينيات. يعني المملكة ما فتحت أبوابها للباحثين لسنة 2000 تقريبا، وخاصة عن طريق مركز الملك فيصل للدراسات الإسلامية والبحوث. أنا كان ودي إني أجي للمملكة، لأن أنا كنت مهتم بالحركة الدينية والإصلاحية في المملكة، بس ما كان الفيز ما كانت متاحة. فرحت اليمن، وبعدين في 1998 أتيت إلى المئوية، فحضرت المئوية اللي حصلت في 98 هنا، وحصلت على كتب وكذا. فمن وقتها عندي شغف وهوس بالمملكة، بتاريخ المملكة. بس وش اللي خلاك برضو تهتم بالشرق الأوسط بالإجمال أنت في أمريكا؟ والله أنا بصراحة حسيت إنه يعني أنا شفت إنه أول شيء كان إنه في تحولات فكرية وخاصة دينية في الشرق الأوسط. يعني الموجة الإسلامية، الصحوة الإسلامية، هي بالنسبة لي هي ردة فعل لبعض الأفكار المعاصرة، وخاصة إنه الأفكار اللي الواردة من الغرب. فأنا اهتميت في الصحوة الإسلامية. بس من بعدها الآن يعني مثلا أفكاري تحولت كليا، تغيرت. يعني أنا وقتها كنت مفكر إنه الصحوة هي مبنية على يعني مبنية على ديناميكية داخلية في المجتمعات الإسلامية والمجتمعات العربية. هذا غير صحيح. لو واحد يفهم الصحوة بمفهوم أوسع، هي من بعد الحرب العالمية الثانية صارت الحرب الباردة بين الغرب وبين يعني معسكر الغرب ومعسكر الشرق اللي هو الاتحاد السوفيتي والشيوعية وكذا. الأمريكان، الدولة الأمريكية كانت مهتمة جدا لمحاربة الشيوعية من خلال الدين، إن كان الدين المسيحي أو الدين الإسلامي. فالأمريكا فكرت إنه كيف نجند الإسلام كفكر إيديولوجي، مش كدين، كفكر إيديولوجي سياسي لمحاربة الشيوعيين. فبدأت تضخ هي الدولة الأمريكية وتشجع الدول الإسلامية منهم المملكة إنه يا جماعة نحن في قاسم مشترك بيننا اللي هو العداء للشيوعية والإلحاد الشيوعي. فليش ما نوظف الدين لمحاربة المعسكر هذا؟ وهذا اللي صار. يعني الحركات الإسلامية اللي شفناها من بعد، يعني هي برزت من بعد بعد الحرب 67 وفي السبعينيات، ولكن الأرضية موجودة من 1950. يعني بالخمسينات وأمريكا هي
هيئ الأرضية هذه لمحاربة الشيوعية. والمملكة العربية السعودية بوقتها وللآن إنه دولة مبنية على الدين أو الدفاع عن الدين. فالسعودية كانت حليفة أمريكا وعندها عداء للشيوعية وللإلحاد، فقالت لأمريكا أوكي أنا معي، يعني نحن بنشترك في هذا المشروع. فهو مشروع حرب الباردة ضد الشيوعية. هي كانت إنه أمريكا تبغى حاجة ووافقت إنها مصالح مشتركة. أي مصالح مشتركة مع المملكة ومع دول أخرى، ما بس المملكة. فلمحاربة الشيوعية، وبالنهاية انتصروا على الشيوعية. وقت اللي انتهى الاتحاد السوفيتي يعني فرط 1990 91، هذا كان انتصار أمريكي سعودي ولكل الدول اللي نحن نسميها الدول المحافظة اللي كانت كونسرفاتيف بالإنجليزية. أوكي. وهل أنت تذكر السعودية هنا لأهمية دورها، ولا لأنك بس فقط تتكلم عن السعودية لأنه في السعودية إحنا الآن؟ لا، كان لها دور محوري في محاربة الاتحاد السوفيتي. وفي حتى مقولة إنه الاتحاد السوفيتي انهار. هلا في ناس كثر يقولون إنه الاتحاد السوفيتي انهار بسبب الهزيمة في أفغانستان، لأنه انهزم الاتحاد السوفيتي في آخر الثمانينات في أفغانستان. ولكن في مقولة ثانية بتقول إنه الاتحاد السوفيتي هو بلد مثل روسيا الآن، بلد يصدر النفط، وإنه في الثمانينات سعر النفط انخفض بشكل مهول، وإنه الدولة السوفيتية أفلست بسبب تضاؤل سعر أو انخفاض سعر البترول. مين اللي نزل سعر البترول في الثمانينات؟ المملكة العربية السعودية، لأنه ضخت بوقتها كميات هائلة من البترول ونزلت السعر، فلذلك أفلست الاتحاد السوفيتي. ففي مقولة إنه تحطيم وتدمير الاتحاد السوفيتي بسبب المملكة العربية السعودية، بسبب دور المملكة العربية السعودية في سياستها النفطية. والروس يقولون ذلك. الروس عندما يأتون إلى المملكة أو يتكلمون مع القادة هنا في المملكة، دائما يرجعوا للفكرة هذه، إنه أنتوا اللي دمرتونا مش الأمريكان. هل كانت الزيادة بدافع اقتصادي ولا دافع سياسي؟ لا، هي كانت بوقتها بدافع اقتصادي، يعني علنا كان دافع اقتصادي، لأنه كان في كميات هائلة هنا من النفط، والمملكة تبي تبيعها. أي. طيب الحين على النفط وروسيا وأمريكا، أحس إن هذا مدخل جيد للمشكلة اللي جالسة تصير الآن وتوتر العلاقات السعودية الأمريكية، وخصوصا إدارة بايدن. ودي أفهم إدارة بايدن وسياستها الخارجية. أي. كيف تقدر تصفها؟ ليك أنا ما فيك تفهم علاقة السعودية بأمريكا في زمن بايدن، زمننا الآن، إلا ما إنك ترجع 20 سنة لبداية 2000. فأول شيء حصلت حادثة 11 سبتمبر، وبوقتها تهيج النخبة الأمريكية تهيجت، والشعب الأمريكي تهيج ضد السعودية على أساس إنه الضربة هذه جت من السعودية. هلأ صحيح إنه أسامة بن لادن والجماعة هذول و15 من ال19 كانوا سعوديين، بس هي مش الدولة السعودية اللي قامت بهذه العملية، إنما قامت بها يعني جماعة اسمهم القاعدة، وهم أعداء المملكة مثل ما هم أعداء أمريكا. ولكن بدأ الشك قوي جدا أو يقوى بوقتها. من بعدها أمريكا قررت أنها تهجم وتجتاح العراق. المملكة كانت ضد الاجتياح، ضد اجتياح أمريكا للعراق واحتلاله. ليش؟ لأنه المملكة وقتها، وقالوا القادة هنا في المملكة قالوا للأمريكان ولجماعة بوش أنه يا جماعة إذا هجمتوا على البلد هذا وفرط النظام في العراق، مين اللي بيهيمن؟ إيران. فأنتوا رح تهدوا البلد هذا لإيران، وهذا اللي حصل.
فكانت المملكة ضد الهجمة على العراق. بعد بس إنه المملكة قالت طيب أنت حليف، يعني أمريكا أنت حليف، فنحن سنساعدك إلى حد معين، بس نحن ضد الهجمة. بس هل ممانعة السعودية أو معارضة السعودية لغزو أمريكا العراق سبب شرخ في العلاقة الأمريكية ولا؟ لا، هذه بدايات. أنا بكلمك عن مش إنه شرخ، بس إنه بدايات للتباعد اللي حصل. بعدها إجا على الحكم أوباما. أوباما عمل عدة أشياء. أول شيء قالوا أوباما إنه نحن الآن تعبنا من الشرق الأوسط، واهتمامنا الأول والأخير رح يكون في الصين، ضد الصين، اللي بيسموه بالإنجليزي البيفوت إيست، يعني إنه رح نتحول إلى الشرق. فالرسالة اللي أرسلها لبلد مثل السعودية وبلد مثل مصر وكذا، إنه أنتم مش مهمين، أنتم مش حلفائنا، ونحن رح نهتم بعدائنا ضد الصين ورح نتخلى عنكم. تاني شيء عمله أوباما إنه وقت اللي صارت الربيع العربي صار في مصر، تخلى عن الرئيس مبارك. فالدولة السعودية قالت إنه هذا كان حليفكم لفترة طويلة جدا، كيف تتخلوا عنه هيك يعني بيوم وليلة؟ فثالث شيء عمله أوباما، قال إنه لا، نحن بدنا نرجع نفتح العلاقات مع إيران، ونبدأ بحوار مع الإيرانيين بينتهي إلى صفقة بموضوع النووي. وبعدين إضافة إلى ذلك، من بعد ما نعمل الصفقة هذه مع إيران على النووي، الأمور بين أو العلاقة بين أمريكا وإيران ستتحسن، وأنتوا الإيرانيين بتهيمنوا على المنطقة، لأنه أنتوا إمبراطورية وعندكم تراث وإرث وكذا، أنتوا أهم من العرب في نهاية المطاف. هذا كان موقف أوباما. فالرسائل هذه كلها العرب، إن كان في السعودية أو في مصر أو حتى في أبو ظبي أو في غير، يعني تأثروا إنه ليش يا عمي نحن حلفائكم، ليش بتعملوا هذا الشيء؟ وحتى إسرائيل كان لها موقف عدائي من أوباما، إنه ليش بدك تفتحي باب على إيران وتحسني علاقاتك، وهي بتدعي يوم وكل يوم جمعة خاصة في الخطب إنه الموت لأمريكا، الموت لأمريكا. فالتحول هذا الأمريكي والابتعاد الأمريكي عن الحلفاء التقليديين في المنطقة، هذا اللي خلق الشرخ مع المملكة. أضيف على ذلك أنه وقت اللي إجا ترامب، صحيح أنه كان يتكلم أنه المملكة حليفة وكذا، بس وقت اللي إجت الضربة في سبتمبر 2019 ما جاء دافع عن الضربة على أرامكو، يعني على أبقيك، ما دافع عن المملكة. فعلاقته حتى ترامب، يعني اللي كان علاقته أفضل مع المملكة، ما كان هالحليف اللي كانت تتوقع يكون المملكة. وبايدن إجا من بعد ترامب، ورجع إلى سياسة أوباما اللي هو الانفتاح على إيران وإلى آخره. فالتراكمات هذه كلها هي اللي خلقت الشرخ. طيب، هل كانت فترة أوباما، هل هي قرار أوباما وإدارة أوباما، ولا هو قرار استراتيجي أمريكي في هذا التغير في نظرته للشرق الأوسط؟ لا، أنا أعتقد أنه أوباما كان أول شيء كان إنسان مغرور ومفكر حاله يعني عبقري أو مفكر، وأنه أذكى من بوش وأذكى من غيره، ومبني كمان على عقيدة سياسية. العقيدة السياسية هي أنه الشرق الأوسط مستنقع، أمريكا لازم تتخلى عنه، ما هو مهم، هو بيجر الأمريكان إلى الحروب، مع أنه الأمريكان هم اللي دخلوا الحروب، يعني بودهم هم، يعني هم بقرارهم، وأنه الحلفاء التقليديين ما هم حلفاء بكل معنى الكلمة، منهم إسرائيل، ما بس المملكة. ليش هم حلفاء بها؟ لأنهم ما هم كفؤ وما هم أقوياء، ونحن لازم ندافع عنهم، نحن الأمريكان لازم نغطي وندافع عنهم. فالأفضل أنه نتخلى عن الجماعة هذولا، ما هم مهمين، ونتحول إلى التركيز على العدو الأساسي اللي هو الصين.
الله قاعد ندهك وراها قلب العرب البلاد ورب العالمين. هي والله أنا نفترح بالسيل لا دقل ونذر البلاد شهرين ولا 3 لو أنها تقول نيو في البلاد بلاد على اسمها بلاد يا مطلوبي يا من عندي ماطر الاثنين يسمونها ماطر الاثنين. الحجار والدنيا كلها في داخل المزارع. دمار حول سنة وهو دامر الوادي كله. ما طاقوا يودوا. عود من ييتوا هيكم ما يودوا. واروح للأمير. طيب وش بالنسبة لإيران؟ يعني وش الدافع عند أوباما والإدارة الأمريكية إنها تكون هي المكان اللي يمسك الشرق الأوسط؟ أول شيء يعني بصراحة ما عندي جواب صريح لأنه أنا عجزت أفهم إنه كيف البلد القادة في البلد في إيران يعني بيصحوا الصباح وبيناموا الليل وأحلامهم إنه يتخلى إنه يطردوا أمريكا من المنطقة. فهذا عدو، يعني عدو عقدي ضد أمريكا، وكيف بدك تتحالف معه؟ ما عجزت أفهم. أنا برأيي هي في عدة عوامل. العامل الأول هو إنه في جالية إيرانية قوية جدا في أمريكا، صحيح، ومنها جزء كبير منها ما يحب النظام الإيراني، ولكن ولاؤه لإيران كبلد في عندهم القومية الفارسية هذه موجودة عند الجالية الإيرانية في أمريكا، وهم أعدادهم تقريبا 2,000,000 شخص، وبعدين معهم فلوس. فهذولا لهم دور بيلعبوه في السياسة الداخلية الأمريكية. لازم دائما تفكر بالسياسة الخارجية الأمريكية إيش علاقتها بالسياسة الداخلية. في علاقة دائما بين الداخل والخارج. فهذا عامل. العامل الثاني هو إنه في إيران في هرم وعلى رأسه شخص واحد اللي هو الخميني. فيعني من الأسهل إنك تتفاوض مع بلد القائد فيه واحد وكل الناس تحته بيطيعوه، إن كان حزب الله في لبنان أو إن كان الجماعات الحشد الشعبي وغيرها. نفس الكلام هنا في السعودية. لا، هنا في السعودية الأمريكي بيشوف السعودية بيقول لك فيها كل هالجماعات السنية الجهادية ما يطيعون السعودية، بل بالعكس هم ضد السعودية. فإنه العالم السني ما هو مثل العالم الشيعي. العالم الشيعي هرمي ومبني على قوة وسلطة الخميني، إنما في السعودية ما تقدر تسيطر على كل الحركات الجهادية هذه، بل بالعكس هي تحاربهم. فالعالم السني يعني مثل العالم البروتستانتي متفكك وما هو هرمي، والعالم الشيعي أسهل إنك تتفاوض معه لأنه شخص واحد بتكلم معه وخلاص يعني بيعطيك اللي تبيه، إن كان في العراق أو في سوريا أو في لبنان أو. وهل هذا من مصلحة أمريكا الخراب اللي يحصل في الدول العربية؟ لا أكيد لا، أنا برأيي أكيد لا. بس هم بيشوفوا إنه طيب سيطروا على لبنان وسيطروا على العراق، طيب معناها إنه في شخص واحد تتصل عليه في إيران وهو بيحل لك كل مشاكلك في المنطقة كلها من إيران إلى لبنان. لكنها كلها دول يعني الأثر الخراب. صحيح، أنا صحيح. يعني اللي تبحث عنه السعودية يعني من وجهة نظري يعني السعودية تبحث عن السلم في كل الدول المحيطة، وأنها تكون دول الفرق مزدهرة. الكبير بين السعودية وإيران هو بسيط جدا. السعودية نسميها بالإنجليزي status quo power. هذه دولة تريد الاستقرار والأمان في المنطقة، وتريد أنه أمريكا تبقى في المنطقة وما تخرج منها. إيران دولة ضد الاستقرار، بل بالعكس هي تريد الزعزعة والفوضى والفقر وكذا، لأنه هذه كلها ثقافة يسمونها ثقافة المقاومة
ضد أمريكا مكلفة وهي تسبب الأزمات وكذا. ثانيا إيران بدها تطرد أمريكا من المنطقة. فجماعة أوباما بدل ما يكونوا مع حلفائهم اللي هم بدهم ويريدون نفس الشيء مثل أمريكا اللي هو الاستقرار والأمن والتجارة اختاروا الطرف المعادي لهم. ليش؟ الله أعلم. يعني طب الداخل المثقف والسياسي الأمريكي وش تبريراته لهذا الموقف؟ في عنصرية، في موقف عنصري إنه إيران بلد حضاري عمره 3000 سنة، هم إمبراطورية فارسية مهمة، جماعة يعني محترمين. العرب هم أصحاب بعير وصحراء ومدري وش، وإنه ما هم كفؤ. الإيراني لا، يعني حضارة. في تفسير عنصري من هذا المنطلق. هذا واحد. في شيء ثاني انه تفضيل ايران على الشيء الثاني اللي قلت لك اياه، انه ايران في هرم. لا بس هذا الساسة الامريكان والمثقفين والصحفيين، وفي الجاليه كمان. التفسير الثالث انه مؤثر الجاليه الايرانيه مؤثره. فيعني في عوامل عده لهذا الموقف. وبعدين في موقف ايديولوجي اللي هو انه جماعه اوباما منهم مثلا المسؤول هذا روبرت مالي اللي هو المفوض الامريكي او المسؤول الامريكي في المفاوضات مع ايران. هذا الشخص اذا بتشوف خلفيته الفكريه يساري، انسان يساري محبذ للفكر اليساري، وبرأيه ومنطلقه انه امريكا دولة امبريالية لا تريد الهيمنة والسيطرة على الشعوب العالم الثالث، وأنها دولة، مع أنه هو أمريكي ومسؤول أمريكي في الدولة، وأنه أمريكا عمرها ما ساعدت أو أنجزت شيء يعني ينفع الدول أو الشعوب في العالم الثالث. يعني في نزعة يسارية ضد أمريكا من داخل أمريكا، وهذه النزعة وهذه الفرقة الآن برزت بشكل كبير. نحن نسميها في أمريكا الجماعة هذه الووك يعني الصاحي. أوكي، فهذه حركة صحوية يسارية متطرفة، هي تمثل ثورة ثقافية في أمريكا. هيمنوا الجماعات هذه، الفكر اليساري المتطرف هذا هيمنوا على كل الصحف المهمة في أمريكا، منها نيويورك تايمز وواشنطن بوست، على الجامعات الأمريكية، يعني كل المراكز الثقافية الكبيرة في البلد، مثل جامعتي أنا، جامعة برينستون أو جامعة هارفارد أو جامعة ييل أو النيويورك تايمز أو المتحف المتروبوليتان في نيويورك. كل الناس اللي الآن مهيمنين عليها على المراكز هذه كلهم يتبنون الفكر الصحوي هذا اللي اسمه ووك. إيش الفكر هذا؟ الفكر إنه أول شيء أمريكا بلد مبنية على اضطهاد الشعوب السود، مبني على العبودية، اللي هو إنه استعبدوا الأفارقة. فالبلد وكل مكوناته سيئة ومبنية على إثم، على أخلاقيا. أمريكا ما هي بلد أخلاقية، لأنه بلد كانت مبنية على العبيد السود. فهم برأيهم وبفكرهم أنه أمريكا هي بلد لازم تتخلص من هالإرث السيء. وبتتخلص من هالإرث السيء أول شيء بتحول داخلي في أمريكا من أفكار يسمونها الفكر الأبيض إلى الفكر المتعاطف مع السود وحتى المسلمين والشعوب الأخرى والعروق الأخرى.
فهذا الفكر أصبح مهيمن، وجماعة أوباما هم جزء من هذا الفكر، والآن هو المهيمن على البلد. هلأ وين دور السعودية في هذا التحول الداخلي الأمريكي؟ السعودية حليف لأمريكا، حليف تقليدي أمريكا. كل حليف لأمريكا مثل ما هي أمريكا سيئة، كل حليف سيء. أي، فإسرائيل سيئة، السعودية سيئة، يعني كدولة سيئة. مصر نفس الشيء. أوروبا حسب الدولة الأوروبية. في دول مثل بريطانيا سيئة، بس دولة مثلا مثل سويسرا اللي كانت محايدة لا. كيف؟ بس عموما عندهم موقف من الحضارة الغربية اللي يسمونها الحضارة البيضاء، حضارة الشعوب البيض. وهذه الحضارة يعني سيئة لأنها مبنية على اضطهاد شعوب أخرى. فهذا التحول له أثر على الخارج، على السياسة الخارجية. منها سياسة السعودية، السياسة تجاه السعودية. هذا اللي تقصد فيه إنه لازم نفهم العلاقة بين الداخل والخارج الأمريكي. أي أكيد. أكيد، لأنه أنت الآن بتشوف إنه في الصحف الأمريكية الأساسية اللي هي نيويورك تايمز وواشنطن بوست ما في كلام. يعني مثلا كل الكلام عن المملكة إنه بلد سيء وما في شيء كويس فيه، وإنه يعني من المستحيل إنك تحصل أي كلام إيجابي عن المملكة أو عن دول أخرى كمان. طيب، ودي أفهم، هل في فرق بين بايدن وأوباما ولا هم نسخة طبق الأصل؟ من ناحية السياسة الداخلية والسياسة الخارجية. يعني هو بايدن مكمل لسياسة أوباما، ولأنه الجماعة هذه اللي أنا سميتهم الصحويين الأمريكان اللي هم هذولا في أيام بايدن أصبحوا مؤثرين وأقوى بكثير من أيام أوباما. فتأثيرهم على بايدن أقوى بكثير. فلذلك ترى أنه سياسة بايدن الخارجية خاصة تجاه بلد مثل السعودية يعني متشنج ومتطرف أكثر من سياسة أوباما مثلا زار المملكة 5 أو 6 مرات، مع أنه كمان طعن المملكة في عدة، يعني طعن المملكة مثلا في سياسته ومفاوضاته مع إيران، لأنه ما بلغ المملكة أنه بيتفاوض إيران. هذه المعلومة سربت من خلال الصحف. المملكة ما كانت تعرف أنه في مفاوضات مع إيران. أي. طيب، وش كان هدف أوباما من المفاوضات؟ وش كان يطمح له مع إيران؟ يعني هو كان برأيه عنده يعني أطروحة أنه المفاوضات مع إيران تنتهي إلى اتفاقية على النووي، ومن خلال الاتفاقية على النووي أمريكا بترفع الحصار عن إيران والمليارات الدولارات بتجي لإيران، وإنه الطرف المعتدل في الداخل الإيراني اللي هو، لأن هم كان عندهم فكر إنه في طرفين في إيران، في المتطرفين المحافظين يعني اللي هم الحرس الثوري، وبعدين في جماعة المعتدلين اللي هم مثلا ممثلين بالرئيس خاتمي ووزير خارجيتهم جواد ظريف. فهم برأيهم أنه إذا صارت المفاوضات هذه واتفقوا على اتفاقية وجتهم الفلوس هذه، الطرف المعتدل هو اللي بيهيمن على الطرف المتطرف الحرس الثوري، وأنه المعتدلين هذولا بيغيروا سياسة إيران وبيصيروا حلفاء مع أمريكا، وبتصير العلاقات ودية وممتازة. وإذا حصل هذا الشيء بتصير إيران يعني دولة في المنطقة معتدلة وتريد الأمن والاستقرار في المنطقة. ما كان يعني ما وضعوا في ذهنهم أو بالأحرى رفضوا إنه يقبلوا الأطروحة إنه لا، إيران دولة أول شيء صحيح إنه في الأطراف هذه المختلفة، بس بالنهاية في نهاية المطاف في شخص واحد اللي هو الخميني، هو اللي بيقرر كل شيء في السياسة الإيرانية، إن كانت سياسة داخلية أو خارجية. وهذا إنسان عدائي بناء على عقيدة
للغرب ولا أمريكا ولا السعودية ولا إسرائيل، لكل شيء يعني مهم للسياسة الأمريكية. فلذلك هم كانوا مفكرين هذه كانت أطروحتهم، وهي كانت أطروحة مبنية على قاعدة خاطئة تماما وقراءة خاطئة للنظام الإيراني. متى عرفوا أنها خاطئة؟ ما اعترفوا بالخطأ أبدا للآن. بايدن ما يعترف بالخطأ. هم المحافظين والجمهوريين في أمريكا دائما كانوا يذكروا أوباما ويذكروا بايدن للآن أنه هذه الأطروحة اللي أنتم يعني تعتمدوها أنه النظام الإيراني بإمكانه أن يصير معتدل، هذه مبنية على قاعدة يعني ما إلها أي دليل. طيب وكيف أنت وجدت أنها العكس؟ يعني وش اللي ينقض أطروحتهم؟ شوف اللي عملوه من بعد ما مضوا الاتفاقية ب 2015 صار في إمضاء للاتفاقية النووية. إيش عملت إيران؟ كملت في مشروعها الباليستي، الصواريخ الباليستية، صرفت فلوس أكثر على حزب الله وعلى الحوثيين وعلى كل الحركات الحشد الشعبي وكذا وإلى آخره، وصارت الضربات والهجمات ضد وحتى سوريا، تدخلهم في سوريا، صارت الضربات على كل المصالح الأمريكية، ازدادت الضربات هذه الإيرانية وما ما انخفضت أبدا. يعني أطروحة أوباما أنه لا، إيران بتصير بلد معتدل والحركات هذه كلها والمشاريع العدائية لأمريكا بتنتهي أو بتتضاءل. معقول يكون بهذه السذاجة؟ إيه، ما هي سذاجة، عقيدة، إيمان. إيه، إيمان. إيمان. والله. إيه، إيمان. طيب وش كانت السعودية تطمح له؟ يوم تقول إن أوباما طعن السعودية، وش كانت تطمح؟ السعودية تبي إيش؟ تبي السعودية تبي إنه العلاقة مع أمريكا تبقى قوية، علاقة استراتيجية مبنية على الأمن والاستقرار في المنطقة، مبنية على التجارة والبعث، يعني إبعاث الطلبة إلى أمريكا، الاستثمار في الاقتصاد الأمريكي. لا بس بخصوص صفقة إيران، وش كان موقفها أنه ما تصير الصفقة نهائيا أبدا. أي ما تبي. السعودية ما كانت ضد الصفقة، وإسرائيل كانت ضد الصفقة، ومصر كانت ضد الصفقة أو ضد الاتفاقية أكيد. بس الآخر يقول أنه بدون الصفقة سيتم تخصيب اليورانيوم على أي حال. يعني مسألة الوصولهم إلى قنبلة نووية هي حاصلة حتمية. أي. فكيف نتعامل معها؟ حتمية إن كان في اتفاقية أو ما في اتفاقية. ممتاز. فالمشكلة الأساسية المشكلة الأساسية مع إيران ما هو النووي. المشكلة الأساسية مع إيران هي كل الأشياء الثانية اللي بتعملها في المنطقة، اللي هي إنه مثلا بتفعل حركات مثل الحوثيين، مثل الحشد الشعبي، مثل حزب الله وكذا، تخلق حركات وتشجع حركات داخل الدول هذه لزعزعة الأنظمة في الدول هذه. يعني اهتراء الدولة اللبنانية من الداخل هو بسبب إيش؟ سبب قوة حزب الله في لبنان. الدولة اليمنية يعني انهيار الدولة اليمنية سببها إيش؟ الحوثيين اللي هم شغالين مع إيران. فكل الحركات هذه يعني الحركات هذه اللي هي موالية لإيران، يعني أفعالها هي في المنطقة في زعزعة الأمن والاستقرار في المنطقة هي المشكلة الأساسية بالنسبة للسعودية وبالنسبة لإسرائيل وبالنسبة لمصر وبالنسبة للإمارات. فهذه المشكلة. يعني والأكيد أن المشكلة الأكبر هي أنه إذا دولة بدون قنبلة نووية بدون هذه القوة جالسة تسوي هذا كله، فما بالك لو حصلت على القنبلة. بالضبط بتزيد يعني الحركات هذه والسياسات هذه، السياسات هذه اللي بتزعزع أمن المنطقة رح تزيد، لأنه من بعد القنبلة النووية ما ممكن تضرب إيران لأنه بتخاف من ردة فعل نووي. بس ماذا عن إنه فكرة أنها حاصل على القنبلة ومثلا اللي حصل في عهد ترامب هو أنه يعني رجعوا فرض العقوبات وشدد العقوبات، لكن ما وقف إيران من إكمال برنامجهم على أي حال.
فالفكرة أنه لعل هذا الطريق هو طريق للتفاهم، على الأقل أقدر أضبطهم وأقدر أمنحهم أنهم يسوونه. أنا ما أعتقد بدون ما يكونوا عدائيين ويصبح عندنا كوريا الشمالية ثانية. لا أنا ما أعتقد أنه ما أعتقد أنه أي اتفاقية مع إيران رح توقف إنتاج القنبلة النووية. الجماعة هذول مصرين على هذه القنبلة، مصرين عليها وهم سيحصلون عليها أو سيأتون إلى مرحلة أنه يكونوا من بعد شهر يعني يحصلون عليها. طيب إيش كان موقف ترامب تجاهها، وكيف كانت إدارة ترامب تتعامل مع هذا الاتفاقية؟ أول شيء نكست الاتفاقية كليا وعادت كل السياسة هذه إيش يسمونها sanctions باللغة العربية، اللي هي الحصار هذا الاقتصادي، العقوبات الاقتصادية، وأعادتها كلها وقالت إنه الأسلوب التعامل مع إيران هو لازم يكون أسلوب يعتمد على القوة ويعتمد على التهديد. فهذه كانت سياسة ترامب. أوكي. في تصريح لرئيس الوزراء الإسرائيلي بنت كان يقول مع وزير الخارجية الأمريكي، كان يقول إنه لو أمريكا كانت في عقوباتها بنفس الشدة والحدة اللي صارت على روسيا لما وصلت إيران إلى أنها توصل إلى 90% من التخصيب الإيراني. تتفق؟ إيه أكيد أتفق معه. كل النخبة الإيرانية، نخبة الدولة الإيرانية، كل أولادهم وعيالهم في الغرب. تصور يعني إنه بيدرسون في الغرب في أمريكا، جالسين عندهم بيوت، عندهم حسابات في المصارف، كلها في الغرب. أكيد العقوبات اللي العقوبات ضد إيران ما هي أبدا بنفس شكل أو مثابة العقوبات ضد روسيا. العقوبات ضد روسيا لا نراها أبدا من قبل. طب اللي نعرفه أنه إسرائيل هي الطفل المدلل، هي الحليف الأقوى، هي اللي عندها النفوذ والقوة، واليهود برضو واللوبي في أمريكا ذا تأثير قوي جدا. فلما لم تستطع نقض الاتفاقية والتأثير على أوباما وغيره؟ لأنه في مثل ما قلت لك يعني في حركة فكرية، في ثقافة وموجة اللي هي هذه الصحوة الأمريكية معادية لإسرائيل وأقوى من اللوبي اليهودي. أي على الحزب الديمقراطي ما في شك إنها أقوى على الحزب الديمقراطي. هل لا تزال إسرائيل تملك نفوذ في الداخل الأمريكي؟ مع الجمهوريين، مش مع الديمقراط، أقل بكثير من الديمقراط. يعني في جزء كبير من الحزب الديمقراطي اللي هم حزبين في أمريكا، في عندك الحزب الجمهوري والحزب الديمقراطي. الحزب الديمقراطي في جزء كبير منه معادي تماما لإسرائيل. بس مو بايدن يعني إذا ما خانتني الذاكرة كان عنده مقطع إنه يقول لو ما كانت موجودة إسرائيل لاخترعت إسرائيل. لا هو هذا كلام يعني هذا كلام يعني شعبوي لجلب الأصوات بعد اليهود اللي محبذين لإسرائيل وكذا. بس فعليا في سياسيا ما تشوف إنه سياسة بايدن يعني اللي أشوفه أنا إنه الحزب الديمقراطي تدريجيا بيبتعد عن إسرائيل وبيبتعد عن الفكر اللي كان موجود قبل إنه نحن مع إسرائيل مهما صار، يعني نحن حليف معهم. الآن هذا عند الديمقراط يخف مرة. طيب ليش ما يقولون إحنا ما ندخل فيكم تماما، لا إسرائيل ولا السعودية ولا إيران ولا ما ندخل فيكم كلكم، بس ليش يعني لا تزال يعني هم يبعدون الكل بس يتقربوا من إيران؟ أي لأنه الفكرة كانت عند أوباما إنه إذا أول شيء إنه إيران بلد 80 مليون شخص وإنها بلد كبير وأهم من أهم غير إنه تركيا وإيران ما في بلد بهذا الحجم في المنطقة. مصر. إيه بس مصر يعني حالته الاقتصادية تعبانة وإلى آخره. وإنه ما أتوقع أنها أتعب من إيران.
لا ما هي دولة نفطية مثل إيران مثلا. عرفت كيف؟ فإنه إيران هي عندها ثقل حضاري وسياسي وعسكري. إن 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 كان بإمكانك إنك تحول إيران وتعمل حليف، يصير هو يعني الشرطي في المنطقة. وبنرجع لسياسة الشاه بأيام الشاه الإيراني، كان هو الحليف الأول مثل إسرائيل، يعني كان حليف قوي جدا مع أمريكا. وإنه إيران إذا حصل إنه إذا رجعت لهذه السياسة بإمكانها هي تكون الشرطي في المنطقة. هذه كانت، وإذا كانت هي الشرطي في المنطقة فأمريكا بإمكانها أن تخرج من المنطقة عسكريا. وتوجه كل اهتمامها للصين. هذه الفكرة يعني. بس انسحاب أمريكا من دورها كشرطي للعالم أو كحامي للعالم، اليوم نشوفها مثلا في أوروبا، مثلا لما تشوف ألمانيا تبدأ تضخ فلوس في الدفاع لأول مرة من فترة طويلة جدا، اليابان، كوريا، يعني كل هذه الدول لما تبدأ تعيد حساباتها في أنه إحنا ما كنا داخلين في الدفاع في التسلح وهذا، لأنه أمريكا بتضمن لنا هذه المواضيع. خروج أمريكا من هذا المكان للعالم كله واضح، يعني بالنسبة حتى للشرق الأوسط يخلي كل الناس تعيد حساباتها. أي ما في شك أنه في دول كثيرة تعيد حساباتها، بس الوضع الأوروبي الآن مع روسيا وأوكرانيا مختلف تماما. اللي حصل مع هجمة روسيا على أوكرانيا خوفت الأوروبيين. فالأوروبيين يعني صاروا تحت مظلة أمريكا أكثر بكثير من قبل. صحيح أنه رح يصرفوا أكثر على العسكر وعلى السلاح، ولكن خوف الأوروبيين من الروس صاروا هم كلهم تحت عباءة أمريكا أكثر من قبل. فاللي نراه مع روسيا ومع أوروبا مختلف تماما عن الشرق الأوسط. اللي صار في الشرق الأوسط هو أنه الأمريكان حسوا يعني عندهم إحساس من بعد الحرب في أفغانستان اللي هي أطول حرب حاربت فيها أمريكا، والحرب في العراق، والخسارات المادية اللي حصلت، والخسارة في الأرواح وكذا، الأرواح الأمريكية أكيد مش الأرواح الأفغانية أو العراقية. فأمريكا في وجهة نظر أنه هذه بيسموها الحروب بلا نهاية، endless wars. فما ممكن أن نربح في المنطقة هذه، فخلينا نخرج منها، ومكلفة جدا، فخليهم يتخبطوا بين بعضهم البعض. بس اللي ما كانوا واعيين له الأمريكان وخاصة جماعة بايدن، إنه المنطقة هذه خاصة الخليج العربي 50% من نفط العالم في هذه المنطقة، وهو أرخص وأهون نفط من ناحية الإنتاج في العالم. فإذا صارت معك مشكلة مع روسيا أو مع نيجيريا أو مع فنزويلا في ضخ وإنتاج النفط، ما عندك إلا المنطقة هذه تقدر تسد الفرق إذا حصل يعني خلل في النظام النفطي العالمي. فالمنطقة هذه لساتها هي أهم منطقة في العالم من ناحية الإنتاج النفطي ومن ناحية يعني الطاقة. إضافة إلى ذلك، وهذا الشيء اللي أنا ما عجزت أفهمه عند الديمقراط وعند بايدن، إنه يا جماعة طيب بدكم تواجهوا الصين نفطها بيجي من وين؟ من هنا من الخليج. فإذا كنتوا يعني تريدوا تهيمنوا على الصين، ما تهيمنوا على الصين بإرسال بارجات إلى الصين، لا تخلوا بارجة هنا وتتأكدوا إنه النفط هذا باقي يعني من ناحية الإنتاج والبيع تحت الهيمنة الأمريكية. فيعني المنطقة هذه مهمة جدا، مفصلية في موضوع الهيمنة الأمريكية العالمية. عرفت كيف؟ وهذا الديمقراط مش فاهمينه. طيب بس يعني من مصلحتنا بعدنا نقول أصلا فعلا ما نبغى أحد يهيمن علينا، ولتكن دول صحيح مستقلة. صحيح. لا هي مش بمعنى الهيمنة إنه السياسية، لا بمعنى إنه المنظومة الاقتصادية الأمريكية منظومة رأسمالية.
أوكي، السعودية تنتج النفط وتبيعه صحيح. في العالم لمين ما تريد تبيعه، مش مشكلة. بس إنه الهيمنة الصينية مختلفة تماما عن الهيمنة الأمريكية. الهيمنة الصينية الإنتاج هذا لازم يجي بس للصين، ما يباع لدول أخرى. فمنظومتهم الاقتصادية مختلفة تماما عن المنظومة. فأنا قصدي بالهيمنة مش إنه الهيمنة على البلد أو الهيمنة السياسية، وإنما إبقاء النظام الرأسمالي العالمي اللي هو تنتج السعودية بسعر عالمي نفس السعر اللي موجود في تكساس أو في بريطانيا أو في أي مكان تاني، وتبيعه للمكان اللي تبيه. طيب هل نقدر نقول إنه هذا الفتور ما بين علاقة أمريكا والشرق الأوسط هو أنه الفراكينج وقدرة أمريكا على أنها تكون دولة منتجة للنفط؟ إذا أعتقد أنها اليوم هي أكبر دولة منتجة للنفط في العالم. فهذا يخليها في معزل عن هذه الاهتمام بدول النفط. مو زي أول، كان اعتماد أساسي وكامل على نفط الخليج. طيب أنا الآن لازم أفسر لك موضوع يعني له علاقة له علاقة بسوق النفط. المقولة هذه اللي قلتها موجودة ودائما يرددونها السياسيين الأمريكيين، إنه نحن عندنا نفطنا ومش بعازلنا نفط ثاني. طيب المشكلة إنه النفط لا يباع بس في دولة واحدة، النفط يباع في كل العالم، فهو سوق عالمي، وبإمكانك تحول النفط الفنزويلي إلى بلد معين، من بلد إلى بلد. فهو هو نفس يعني هي نفس المادة في كل العالم، وسعرها يعني سعر النفط سعر عالمي، ما هو سعر في دولة واحدة. فولو إنه أمريكا ما تستورد أي نفط من أي بلد ثاني، السعر الداخلي في أمريكا له علاقة بالسعر اللي موجود في السعودية، له علاقة بالسعر الموجود في النرويج في الصين. ف يعني هو يعني السوق العالمي النفطي مرتبط ببعضها البعض، ما له علاقة بأين أنتج النفط وإلى أين استورد النفط وإلى أين يعني استخدم النفط. فما فيك تفك أمريكا نفطيا عن السعودية أو عن أي بلد تاني. عرفت كيف؟ هل خروج أمريكا من المنطقة هو اللي غير نظرة الدول العربية تجاه إسرائيل؟ لا، أنا أعتقد إنه موضوع إسرائيل له علاقة بإيران، لأنه إسرائيل عدوة إيران، وإيران عدوة الدول العربية خاصة في الخليج يعني. فالعدو هذا المشترك هو اللي يعني جاب الدول هذه، قربهم على بعضهم البعض، له حبا بإسرائيل ولا هو حب الإسرائيليين بالعرب، وإنما في عدو مشترك. فإيران خدمت يعني أكبر خدمة للتقارب بين العرب والإسرائيليين هو بسبب إيران. أوكي. وش استفادت الدول العربية اللي طبعت مع إسرائيل؟ هلا حسب الدولة، يعني مثلا دولة المغرب كانت تريد الصحراء الغربية. أوكي، كانت هي الصحراء الغربية مهيمنة عليها، وتريد أنه أمريكا تعترف أنه هذه المنطقة تابعة للمغرب، فأعطتها الأمريكا هذا الاعتراف، فلذلك هي مضت اتفاقية سلام مع إسرائيل. دولة الإمارات يمكن بسبب العداء ضد إسرائيل والاقتصاد، العلاقات الاقتصادية والعلاقات العسكرية، يمكن هذه يعني كانت من وراءها. البحرين والله مش عارف أنا إيش تحليلها يعني، وإيش كان بفكرها عندما مضت. السودان لأنه كان في عقوبات على السودان، عقوبات أمريكية، تحررت من بعضها، تحررت من كل العقوبات الأمريكية مقابل اتفاقية السلام مع إسرائيل. أوكي. فكل دولة لها يعني مصالح مختلفة. أوكي. في المشهد اللي حصل مع زيارة رئيس الإسرائيلي إلى تركيا،
كان فيه مشهد في الدكتور خالد تخيل كان يقول أن ردود الفعل على زيارة رئيس إسرائيل لتركيا أن هناك من شمت وهناك من برر ومن حاول التفاهم على استحياء، وأن هذا هو مؤشر إلى ما وصلت إليه الحالة الثقافية السياسية العربية من ارتباك، وهو ارتباك يعكس نجاح إسرائيل في إدارتها للصراع وارتباك الدولة العربية في هذا الصراع. كيف تشوف إدارة إسرائيل لهذا الصراع؟ لا أنا لك بالنهاية الدول ما هي مبنية لا على عواطف، يعني علاقات الدول بعضها البعض لا هي عواطف ولا هي قيم ولا هي مبادئ، هي مصالح. التركية دولة أرادت أن تلعب ورقة الهوية الإسلامية، أو بالأحرى حتى الهوية يعني الإسلامجية، يعني الإسلاموية، يعني اللي هي الأخوان المسلمين وكذا. ما نجحت فيها، ما نجحت في هذه اللعبة، يعني بالعكس، يعني صار عداء بينها وبين مصر، صار عداء بينها وبين الإمارات والخليج ودول بعض دول الخليج، واقتصادا انهار، صارت عندها مشاكل كثيرة. فلازم ترجع تعيد حساباتها تركيا على أساس أنه إيش مصلحتها أنه تحسن اقتصادها، تحسن وضعها مع الغرب، تحسن وضعها مع إسرائيل. فعزمت الرجال هذا والإسرائيلي يعني، والآن الوضع يتحسن بين تركيا وإسرائيل، مع أنه بالكلام اللي كنت تسمعه من رئيس أردوغان أنه إسرائيل هي العدو ومدري وش وكذا، من النهاية شفت أنه من يوم إلى آخر تغيرت السياسية بطريقة جذرية كليا، وطرد كل الأخوان على أساس على سكر كل القناة الأخوانية اللي كانت موجودة في اسطنبول، وطرد جزء كبير منهم وراحوا إلى بريطانيا وإلى غير دول. بس هل التحول اليوم في نظرة العرب وتركيا أو العرب بالدرجة الأولى تجاه إسرائيل هو حسن إدارة إسرائيلية في إدارة الأزمة، ولا هو بس الأزمة الإيرانية العربية؟ لا أنا أعتقد هي قصة مصالح. هلا في دولة مثل السعودية ما مضت اتفاقية سلام مع إسرائيل، والسبب هي القضية الفلسطينية، لأن القضية الفلسطينية مهمة جدا بالنسبة للسعودية شعبا وقيادة. فإذا الإسرائيليين ما أعطوا الفلسطينيين دولة وما أعطوهم، ما أنصفوا في الموضوع الإسرائيلي في القضية الفلسطينية، ما أعتقد أنه بيصير في اتفاقية اتفاقية السلام يعني بين السعودية وإسرائيل. وبهذا لن تحدث هناك اتفاقية، ولا تتوقع أنه لا أنا ما أشوف اتفاقية، وكل شيء أنه القضية الفلسطينية معلقة، وأنه في إحساس بالظلم تجاه الفلسطينيين. وماذا ستستفيد السعودية من التطبيع مع إسرائيل؟ لو انحلت القضية الفلسطينية وطبعت مع إسرائيل، لا، في أشياء كثيرة تستفيد منها اقتصاديا، علميا. إسرائيل يعني من أهم الدول في التكنولوجيا في العالم. هي اللي يعني أنت أسألك، أنت تستخدم ويز؟ يعني كنت فترة. طب أوكي، ويز هذه شركة إسرائيلية يعني. جزء كبير من الآيفون والآيباد اللي تستخدمها، يعني في جزء كبير من التكنولوجيا اللي فيها كله إسرائيلي. لا هي في شركات ريادية في التقنية يعني معروفة، لكن وفي الزراعة وفي تحلية المياه وفي الاقتصاد وفي مجالات كثيرة. يعني دولة من ناحية الاقتصاد ومن ناحية الإنتاج العلمي من أهم دول العالم. طب بحكم اطلاعك التاريخي، كيف تقرأ أو تتوقع قبول الشعوب العربية لهذه للتطبيع؟ يعني ليك القضية الفلسطينية قضية مهمة للشعوب العربية والشعوب الإسلامية، لأنه هي قضية لها علاقة بالأخلاق والعلاقة بالقسط يعني ما أشوفها يعني إنه ما أشوف إنه، أنا أعتقد إنه العرب بإمكانهم يتقبلوا إسرائيل بس بشروط معينة، وما هي شروط يعني يعني هي شروط معقولة. يعني ما الطلب إنه
إنه يا جماعة انصفوا هالشعب واعطوه حقه. ما هو يعني، والحل ما هو يعني مستحيل أو ما هو بحاجة لعبقري يعني. موجود الحل. إيه هو اللي هو مبني على اللي هو مبني على يعني اقتراحات وطروحات سعودية. صحيح. ايه منها اقتراح الملك عبد الله. صحيح. طيب كيف هل تغير المشهد في الداخل الإسرائيلي قبل وبعد التطبيع مع الدول المغرب والإمارات والبحرين والسودان؟ ايه اكيد يعني هم يريدون التطبيع، شفنا الصور في دبي، حتى انه البعض منهم تزوج في دبي، صارت حفلات يعني زفاف وكذا في دبي. لا اكيد هم مرتاحين لهذا الشيء. بس انا برأيي انه انا برأيي انه اذا ما انحلت القضية الفلسطينية ما فينا نتخط، يعني بترجع وبتعيد نفسها الكرة، وبتسبب أزمة، وبتسبب تشدد وعنف ومشاكل لإسرائيل وللعرب. طيب الحين أنا ودي أقول لك يعني على موضوع، يعني أنا الآن سعودي وفي السعودية، ودائما في هذا الشعور بأن السعودية مستهدفة، وأنه دائما الإعلام الغربي يستهدف السعودية. نعم. ويكتب عنها باستمرار، وأي مشكلة وإن كانت صغيرة تكون كبيرة في كل الصحف. نعم. هل هذا الشعور فقط لأني سعودي ولا هو حقيقة؟ لا أعتقد أنه حقيقة. أعتقد أنه حقيقة لعدة أسباب. أول شيء السبب الأمريكي الداخلي هو أنه قبل ما أتكلم عن الداخل الأمريكي، أول شيء اليسار عموما، اليساريين دائما كانوا وما زالوا ضد السعودية. ليش؟ لأنه السعودية دولة من ناحية الثقافية والاقتصادية والسياسية محافظة، يعني هي مع اليمين عموما، الاقتصاد الحر، القيم، الاستقرار وحليفة أمريكا وإلى آخره. فاليسار الغربي عموما والعربي دائما سيكون ضد السعودية، وجزء كبير من الصحف الأمريكية والغربية، جزء كبير من الصحفيين اللي بيكتبوا فيها يساريين. أوكي، فيعني عندهم انطباع سيء، وكتاباتهم وتقاريرهم دائما ستكون سيئة من منطلق عقدي سياسي. أوكي. هذا أول شيء. ثاني شيء اللي زاد الطين بلة، اللي هو أنه هذول جماعة الووك اللي هم مهتمين مثلا بمواضيع أنه هل الهوية مبنية على الجنس، وموضوع المرأة والرجل وإيش الفرق بينهم وما في فرق وكذا. يعني عندهم هم هوس في موضوع الهوية الشخصية عند الإنسان. وبرأيهم أنه بلد مثل السعودية بلد محافظ تقليدي إلى آخره، معادي لهذه العقيدة كمان السياسية اللي عندهم إياها. إضافة إلى ذلك عندك جزء، يعني في بعض الدول منها تركيا مثلا صرفت مبالغ هائلة داخل أمريكا ضد السعودية. ففي أموال تصرف في الداخل الغربي على الصحف، على بعض مراكز الفكر والتحليل السياسي وكذا، في فلوس عم تصرف ضد السعودية. وهذه المراكز تنتج أفكار، وبعدين هذه الأفكار تأثر على الصحافة. فعندك عوامل مختلفة، والعامل يمكن وفي عوامل عدة، بس كمان في عامل، أنا هذا برأيي، أعتقد أنه في الغرب في
بغض النظر من الكلام عن الليبرالية والانفتاح وكذا، في عداء للعرب وللمسلمين، في كره حضاري تاريخي إلى آخره. بس الآن عند الأمريكي مثلا ما فيك تقول إنك أنت بتخاف من المسلمين أو تكره المسلمين أو تكره العرب، لأنه هذا ما هو politically correct نسميه، يعني هو ما هو مقبول سياسيا يعني في العلاقات بين الأشخاص والأفراد. فالحس هذا ضد العرب وضد المسلمين بإمكانك مثلا توجه هذا الكره على السعودية. فتتكلم عن السعودية إنها بلد سيء وكذا وإلى آخره، بس حقيقة يعني بالفعل اللي بتقوله إنه أنا ما أحب المسلمين وما أحب العرب. فالسعودية هي تقف مكان أو بمثابة العرب والمسلمين، وبإمكانك تشتم بالسعودية قد ما بدك. يعني لأنه يزعجني لما السعودية مدانة حتى تثبت براءتها في كل المواقف، في أشياء بسيطة جدا، يعني في أفعال عادية، يشترون نادي تقوم الدنيا ولا تقعد، رغم أنه تشيلسي مثلا اشترت يعني روسيا أي وما حد وعادي. لا، وفي دول أخرى اشترت الإمارات والقطر اشتروا سيتي وباريس سان جيرمان، يعني وعادي الموضوع. لكن السعودية بس تبغى تشتري نادي تقوم الدنيا كلها. هذا بيسموه سبورت واشينج. يعني إنه غسيل من خلال الرياضة. بس هذا فعل عادي تقوم فيه كل الدول، فلما السعودية وحدها هي اللي تصبح مذنبة في مثل هذا الفعل؟ لين تروح تلقى مثلا دعم الجامعات ومراكز الأبحاث، كل الدول تدعم مراكز الجامعات، ويعتبر فعل جيد أنك تدعم الجامعات والعلم، وأكيد أنك تبغى تحصل على منافع سياسية، لكن هذا برضو تدان عليه. تروح تتعامل مع مراكز العلاقات العامة وشركات العلاقات العامة، وهو فعل مقبول سياسيا، لكن برضو تصبح مشكلة بالنسبة للسعودية. وهذا ما يصير حتى مع دول عربية. فإذا أخذنا على بعض النقاط، يعني ما تلقى يصير على الإمارات أو قطر أو حتى يعني وهذه دول عربية مسلمة، ولا روسيا، وهي دول برضو يعني غير متسامحة مع المثلية، غير متسامحة مع يعني الفكر اليساري الأمريكي. لكن تجد أن السعودية اللي وحدها دائما في هذه المشكلة. لا، وصحيح. وبعدين الشيء الثاني اللي أضيف أنه على ذلك اللي هو أنه بالغرب في نرجسية، بمعنى أنه كل اللي بتعمله السعودية هو لتبييض أو تحسين سمعتها في الغرب. ما في مثلا تحليل أنه السعودية مثلا اشترت هذا الفريق اللي في أوروبا، في بريطانيا نفترض، لأنه الفوتبول هو من أهم يعني في داخل السعودية من أهم الأشياء اللي مهتمة فيها يعني الصغار في الشعب السعودي، ما هيك مهتمين هم كثير في موضوع الفوتبول. وإنه المباراة بين تشيلسي مثلا أو نقول نيوكاسل وفريق ثاني بإمكان هو يحمس وينشط ويدفع، يصير في اندفاع بالأحرى عند الشباب والشابات في السعودية للرياضة، للسبور، للاهتمام في الأمور هذه. يعني إنه شراء هذا الفريق ما هو بس لأنه السعودية تريد أن تبرز نفسها في الغرب، بل في حاجات داخلية، في أغراض داخلية لها علاقة بالشباب، بثقافة الشباب، يعني تشجيع الشباب على الرياضة، رغم أنه لا يمنع السبب الأول. يعني ما هو بخطأ أنك أنت تبغى إيه، بس إنه ما هو يعني ما هي الغاية الوحيدة، ما هي يعني في أسباب داخلية. السياسة السعودية والتغييرات اللي بتحصل في السعودية ما تحصل لسواد عيون الغربيين أو
أو لأنها تريد أن تحسن سمعتها في الغرب. يعني في أسباب داخلية لها علاقة بالتغييرات هذه. هذه أبدا ما لا تذكر. أوكي. طيب قبل نجي للتغييرات الداخلية، هل أمريكا راح تقبل بذهاب السعودية للشرق؟ وخصوصا أن الإدارة السعودية لمحت لأكثر من مرة. أنا أعتقد أنه حسب إيش تعني بذهاب السعودية للشرق. يعني باختيارها الصين حليف. لا، هذه مسألة أكيد رح تأزم الوضع مع أمريكا. أنا أعتقد أنه فيعني لا تبغى تكون حليف ولا تبغاني أكون. يعني أنا أعتقد أنه القيادة الأمريكية، السياسة الأمريكية تتفهم أنه الصين هي مثلا البلد الذي يستورد الكمية الأكبر من النفط السعودي، أنه في شراكة اقتصادية بين السعودية وبين الصين. بس أنه الشيء اللي أمريكا لا تتفهمه أنه مثلا أنتم تشتروا من أمريكا كل السلع الحربية، أوكي، الطيارات، المدافع إلى آخره، والآن ستشترون بعد السلع هذه من الصين. فإنه الضباط الصينيين أو الخبراء الصينيين سيأتون إلى قواعد عسكرية سعودية، والعدة الأمريكية كلها موجودة، وتجي العدة الصينية. فالصينيين هذول اللي يشوفوا العدة الأمريكية، وبتعرف الصيني هو ينسخ ويسرق التكنولوجيا الأمريكية. فهذه يعني تسبب حساسية عند الجيش الأمريكي وعند النخب الأمريكية، ما في شك. يعني فأعتقد أنه حسب ما نعني بأنه اتجاه المملكة اتجاه الصين، يعني إذا هو اتجاه بتحويل العدة العسكرية كليا في المملكة، لا، هذه تسبب أزمة أكيد. أو الأزمة الثانية هي أنه مثلا السعودية تعتمد العملة الصينية لبيع وشراء النفط. هذه أكيد هذه تعتبر حرب على الدولار، على يعني على الاقتصاد الأمريكي. من يلام في سوء العلاقات وتوترها؟ أنا برأيي إنه أنا برأيي من وجهة نظر السعودية، أنا من وجهة نظرك أنت؟ إيه، لا سيبك من السعودية، وجهة نظر. لا، أنا أعتقد إنه أمريكا أخطأت يعني بأشياء كثيرة تجاه السعودية. أنا مش بكل شيء. إيه، مثلا بعد ضربة 11 سبتمبر الضغط الأمريكي إنه يا جماعة في ناس داخل المملكة، مش الدولة بس، في جماعات، في بعض الأسر، بعض الأشخاص الأثرياء يعطون فلوس للقاعدة وكذا. هذا غير مقبول. أنا أعتقد إنه هذا طلب أمريكي يعني معقول، بل بالعكس يعني مهم، يعني انه وحصل تغيير جذري بالسياسه المصرفيه والتحويلات المصرفيه في داخل السعوديه. وهذا يعني كان شيء افضل لامريكا وللسعوديه التغيير هذا. بس في اشياء عملتها امريكا تجاه السعوديه لا، غير مقبوله، مثل الاتفاقيه النوويه مع ايران مثلا. أنا أعتقد أنه هذا خطأ كبير. والطريقة اللي عملتها اللي اتفقت أمريكا مع إيران في 2015 من دون ما تعلم السعودية، من دون ما تحطها في الجو، لا، هذا كان خطأ كبير. خطأ آخر هو ترامب مثلا، وقت اللي ضربت إيران في 2019 ضربت أبقيك وما جت ردة فعل أمريكية على إيران، كمان خطأ فادح. هذا مش كان المفترض أنها تضرب إيران؟ أكيد. إنه أنتوا يا جماعة ضربتوا المنشآت النفطية السعودية، سببتوا ب50% من انخفاض الإنتاج السعودي على أسبوع أو أسبوعين. هذا له كلفة. ضروري إنه كان أمريكا ترد على إيران وما ردت. هذا خطأ. طيب، بالنسبة إذا باخذ وبنتقل إلى حرب اليمن، ودي أفهم كيف ينظر لها الغرب. لما ينظر لها الغرب على أنها خطأ من السعودية، رغم أن السعودية يعني تدافع عن نفسها، وفي
فهي تدافع عن أمنها القومي، أمنها الوطني من عدو يهاجمها يعني بشكل واضح. وتصور السعودية على أنها معتدي في الشكل في الجانب الغربي. فهذا، ورغم أن السعودية برضو تطالب، هي اللي تطالب بالحل السياسي، هي اللي طلبت في أكثر من موضع إنهاء هذه الحرب. ليك الحرب اليمنية أول شيء عندما الحرب اليمنية تطرح في الصحف الأمريكية أو في مراكز الأبحاث الأمريكية وكذا، اليسار الأمريكي دائما الإطار اللي بيتكلموا فيه عن الحرب في اليمن هو إنه من أفقر دول العالم يضرب من أغنى دول العالم. فدائما يعني يحطون موضوع اليمن في من يعني يضعون الأزمة هناك والحرب هناك بهذا الإطار، إنه دولة غنية كبيرة إلى آخره تضطهد وتظلم دولة فقيرة مش دخل. بس الموضوع اليمني، الداخل اليمني اللي هو تركيبته الاجتماعية معقدة جدا. من هم الحوثيين؟ ما هو المذهب الزيدي؟ من هم الشوافع؟ من هم الجنوبيين الانفصاليين الجنوبيين؟ يعني بلد معقد تعقيد غريب. والحوثيين هل علاقتهم بإيران حقيقية أو هي وهمية؟ يعني كل الأمور هذه ما يدخلون فيها. فمن الأسهل إنك تعطي صورة نمطية عن اللي بيحصل في اليمن، إنه بلد تعبان والسعودية بلد غني وبيضرب وبيظلم الجماعة هذه، والحوثيين والله جماعة يعني فقراء ومظلومين. فهذه الصورة اللي يعطونها عن الحرب في اليمن. أكيد من وجهة نظر السعودية مختلفة تماما. لا بس طيب، هذا بالنسبة في نظر الناس في الباحثين، يعني إذا هو باحث وما يهتم إنه يعرف من هو الحوثي ومن يدعم الحوثي وما يقرأ الأخبار وما يعرف. بس يعني أنت إذا كنت باحث يساري، فأنت يعني بتجيب عقيدتك وأفكارك وإيديولوجيتك وبتطبقها على حتى على الساسة الأمريكان والإدارة الأمريكية. أي أكيد. يعني مثلا أنا أعتقد أنه بايدن وجماعته فهمهم للحوثيين يعني ضئيل جدا. ما يقدرون إيش بيحصل في اليمن لو استولوا الحوثيين على البلد بالكامل. ما يقدرون مثلا الحوثيين إيش خطرهم على باب المندب مثلا، وعلى الملاحة العالمية اللي في باب المندب والبحر الأحمر. لا، ما عندهم يعني تفكير دقيق عن اللي بيحصل، أو حتى يعني الموضوع ما يهمهم. طيب يعني أنا الحقيقة الحديث معك يعني ذو شجون وقد يطول، لكن وراك رحلة، وأنا ممتن لهذا الوقت اللي أنت أعطيتني إياه، وجيتك إلى هنا، كرمتنا، وشكرا جزيلا لك. شكرا لك، يعطيك العافية. الله يعافيك. شكرا لك. شكرا لكم. شكرا لصالح باسلامة خلف الكاميرات، في الإعداد أيمن الحمادي، في الهندسة الصوتية محمد الحسن، التحرير هذه الحلقة عدي عيسى، وخلف إذاعة 8 سحر سليمان. هذا فنجان، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم.